الاخوان اللي قالوا هذه من عندهم ان شاء الله يا ربي ما هذه الطريقه. الله اكبر الله اكبر. لما كيسووا شي جهات لما كيسووا شي جهات خليكم بينا كبير خليكم صندوق المهم باش تصور كل شيء جميع الناس هنا صحافه جميله والله صور صور شنو يا غاشي وسمك صور العاد الناس اللي هنا